بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ طمنوني عليكم. طبعا اليوم الجولة مالتي بمجدمون، طلعنا احنا والعائلة يعني نغير شوية جو لان كلش والله ضايجين، فقلنا خلينا نروح المجدمون خل نتونس. اليوم راح اشارككم الجولة مالتي للنهاية، ظلوا وياي خل اشوفكم شنو موجود اليوم بمجدمون. طبعا اليوم يعني مجدمول كلش ازدحام لان جروبات سياحية، يعني ما شاء الله الناس كلها جاية سياحة لأربيل، في مجدمول كلش ازدحام صاير. شوفوا طبعا، شوفوا هاي هم الملابس كلها ماركات، بس يعني شلون اقول لكم كلش غالية الملابس هنا بمجدمون، غالية كلش. صح يسوون يعني تخفيضات وهاي، بس تبقى يعني غالية. هسه راح اشوفكم هذا المحل اسعار الملابس اللي بيه، تعالوا وياي. شوفوا هاي ملابس الاطفال، هاي هي، شوفوا ايش قد الاسعار. طبعا شوفوا السعر الاول كان تشوفون هذا 16,750، سعر التخفيض مسوين عليه تخفيض ب11,750. شوفوا هاي هن القمصان طبعا نسائية، شوفوا هم اسعارهن. السعر الأول كان ب22,750، السعر بعد التخفيض ب11,750 اللي هو هذا الموديل. بعد شوفوا هذا فستان، شوف سعره، هذا ماكو تخفيض بيه، سعره 39,750. أما هاي هيك القمصان شوفوها، هاي يجي كامل الكيلوت يعني السوت كامل، وهذا القميص مالته. شوف السعر مسوين تخفيض بيه، السعر كان 22,750، هسه صاير ب16,750. طبعا هاي سعر بس القميص، أقصد سعر الكيلوت شوفوا كان ب24,750، هسه صار ب19,750. يعني انتو حسبوا سعر الكيلوت وسعر القميص ايش قد يطلع عندكم. يعني مثل ما قلت لكم الأسعار هنا يعني كلش مبالغ بيها، غالية بالمول، وطبعا أي مول يعني تدخلوا له الأسعار غالية بيه. شوفوا هاي 29,750، التخفيض 22,750. شوفوا بنات هسه أنا اجيت للقاعة مال الألعاب، طبعا راح أصور لكم شنو موجود بالقاعة مال الألعاب. هنا تقصون الكارت مال المجدمون، طبعا عندكم سيارات هاي تشوفوها، سيارات المداعمة هاي ب2000 دينار، وبقية الألعاب اكو ب2000 دينار حسب اللعبة اللي انتو تختاروها. هسه طبعا بنات بعد ما لعبنا الأطفال وكلش تونسنا الصراحة بقاعة الألعاب، هسه دا أشوفكم. شوفوا هذا هنا طبعا المطاعم، بس المطاعم هم أسعارها شوية غالية، أكو بيها غالي وأكو رخيص. هسه راح ننزل للطابق الأرضي.